فيديو جديد معانا على اللعيبة اشتروا أندية ومروان سري في الصورة. في ناس بتلعب كرة عادي جدا، وفي ناس بتلعب على مستوى تاني خالص. ناس ما اكتفتش بالشهرة ولا البطولات، وقرروا يكونوا أصحاب قرار ويمسكوا الدفة بإيديهم. في لعيبة كورة أول ما يعتزلوا بيختفوا من الساحة نهائيا، وفي نوع تاني بيقرروا يفضلوا في اللعبة بس من باب تاني خالص. ناس دخلت عالم الإدارة وبقت مش بس لعيبة، دول بقى عندهم كيان كروي بيتحكموا فيها. تعالى بقى نحكي لك على أشهر نجوم الكورة اللي قرروا يبقوا ملاك أندية قبل ما مودريتش ينضم للقايمة دي ويشتري حصة في نادي سوانزي سيتي الإنجليزي. وما تنساش صلي بينا على سيدنا محمد ويلا بينا. يلا بينا. اول واحد لازم نبدا بيه هو ديفيد بيكهام. الراجل بعد ما اعتزل دخل على طول في ملكيه انتر ميامي في امريكا، لا وكمان راح جاب ميسي وسواريز وخلى النادي اسمه بيرن في العالم كله. وبعدين عندك دروجبا اللي لعب في نادي فينيكس رايزنج وكمان كان شريك في ملكيته، يعني بيلعب ويدير في نفس الوقت. ايفوار تقيل عمل اللي محدش عمله. نجولو كانتي، ايوه الراجل الهادي اللي عمره ما بيتكلم، فاجئ الكل واشترى نادي في بلجيكا بعد ما ساب تشيلسي، وكمان بيديره بنفسه وبيركز في الكواليس بعيد عن الزحمه. باولو مالديني اسطوره الدفاع، شارك في تاسيس نادي ميامي اف سي في امريكا، وبعدها رجع لاداره ميلان، يعني رايح جاي ما بين اللعب والاداره. ما ننساش طبعا الظاهره رونالدو، اشترى نادي بلد الوليد في اسبانيا، وكان قبليها عنده تجربه في كروزيرو في البرازيل، والراجل واضح جدا انه واخد الاداره على محمل الجد. جيرارد بيكيه ده بقى سبقهم كلهم، وهو لسه بيلعب استثمر في نادي اندورا واشتغل في تنظيم بطولات وبيزنس رياضي ورا الكواليس جامد جدا. عندك كمان هنري وفابريجاز، الاتنين دخلوا مع بعض في ملكيه نادي كومو الايطالي، والفريق طالع بسرعه جدا، لا وكمان مكسر الدنيا. وهنري بيحاول يعمل مشروع مش بس كروي لا كمان اجتماعي. نيجي بقى للزلزال، زلاتان ابراهيموفيتش اشترى حصه في نادي هاماربي في السويد، بس جماهير نادي القديم مالمو ما خدوش الموضوع بهزار، لا وكمان حرقوا تمثاله. واحدث واحد انضم للجو هو كيليان امبابي، اشترى 80% من نادي قايم في فرنسا، وده النادي اللي بدأ فيه. يعني الراجل بيفكر لقدام مش بس في الكوره لا كمان في الاستثمار والاداره. وفي الاخر نرجع لمودريتش اللي قرر يخش المجال بنفسه ويستثمر في نادي سوانزي سيتي، وهو لسه بيلعب مع ريال مدريد. بس طالما اتكلمنا في سيره الاداره والملاك، خلينا ما ننساش الاسم المصري اللي طلع مره واحده، مروان سري الاعلامي المعروف، واللي دخل شريك في ملكيه نادي دانجهام الانجليزي، لكن بعد الازمه اللي حصلت لصديقته سلمى قرر ينسحب من النادي بكل هدوء. وده مش بس قرار استثماري، ده موقف انساني عظيم بيحترم فيه مشاعر الملايين، وبيأكد كمان ان المبادئ عمرها ما كانت صفقه خسرانه. وفي الاخر بنقول لك الكوره مش بس جري وهدف و90 دقيقه، الكوره دلوقتي مشروع متكامل، اللي فاهمها صح عارف انها المستقبل، سواء في الملعب او على الدكه او حتى من المكتب بتاعه. وما تنساش لو عجبك الفيديو لايك واشتراك للقناه علشان يوصلك كل جديد.